البلاد راهي في حاله. بابا نشوف ال télé في الشروق هذيك، راكم في حاله، راكم في حاله، on dirait في فلسطين عايشين. اسمع، قول له بوتفليقه قريب يجي quatrième. فرنسا يمدولك سكنه بلاش، تاكل بلاش، تشرب بلاش، وتعيش بلاش، غير باللاطاي برك تعيش في فرنسا. في البلاد non، تموت، نحي درسها 100,000، تروح ليه 100,000، وين تروح غير 100,000 100,000 100,000 حتى تموت، حتى تولي هاك سنيك يدودو. هنا تروح chaque 15 jours، une semaine، نروح ندير détartrage، نحي الصفوريه. في البلاد عم بالك فمي كامل يولي marron، يولي marron من القهوة والزطله، قهوة والزطله يولي marron. هنا non، chaque fois نروح détartrage، طا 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 هاك نولي. بلاد ما نهودلهاش، نموت نموت هنا وما نهودش البلاد. رشح روحك président، voter عليك انا. أنا؟ bien sûr. انا لا، انا حاب حاجة واحدة مش على حسب شعرك يا خويا. انا حاب نشوف ميمتي في البلاد. البلاد كاملة تخلى، je m'en fous mon frère، parce que انا البلاد ما عطاتني والو. جيت في فلوكه، عم بالك كيف دير بيا في ما هكا دير فيا، فهمتي؟ حاشاك البوله بولت على روحي، فهمتي؟ باش جيت وصلت هنا الحمد لله، فهمتي؟ شفت الموت. واش هربت تما انت في الجزائر؟ واش هرب؟ كاين عندهم اليورانيوم قولها، عندهم بترول قولها، عندهم ذهب قولها، عندهم الغاز قولها. فرنسا ما عندها والو، عايش في الشعب ياكل من الشعب. la faute تاع من هذه؟ تاع من دي ترى هذه تاع عماري، تاع العماري اللي عنده ولده عنده double nationalité، تاع كيف كيف وزير الداخليه، كلهم عندهم صواردهم في سويسرا مخبيين، كلهم عندهم صوارد في سويسرا. مارادونا هود البلاد عطاوه 1 مليار. الشعب راهو ي galérer. كاين ناس عنابه grande ville، وهران grande ville، Alger grande ville، كاين ناس عايشه في الفيلاجات مازالوا يعمروا الماء بالبهيم. خو على بالك بالبهيم، بالبهيم. راسو يجي يداوي في عم بالك c'est à l'ancienne، خلا العين ما تجيش ب3 ايام. عم بالك من جيت لفرنسا jamais راح ضو خو، لا لا، jamais راح ضو.